السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناتكم زازمو ميكس مع وصفة جديدة. اليوم غادي نقترح عليكم واحد العجين سحري رائع ديال البريوش. فبنفس العجين غادي نحضروا بريوش مالح اللي غادي نعمرو معكم بالشاركوتري والفرomage. يمكن لكم تعمروه باش ما بغيتو بالكفيته ولا هكا بلي شاركوتري فرomage تيجي رائع. ونفس الوقت غادي نحضروا بريوش حلو اللي غادي نعمرو بالشوكولاته وغادي ندير فوق منه هكا هاد لو سكر بيرل باش كيبقى هكا كيجي المنظر ديالهم غزال وحتى المذاق ديالهم تيجي رائع. فمباشره غادي ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. غادي نحتاجو 360 غرام دو لي، فوالا 10 غرام دو لوفور ديزيدراتي. دونك انا ديما الا لاحظتوا رانا كاع العجينات كيف ما قلت لكم تعجبني ندير هاد الطريقه لان كتعطي ان افي اكسترا اوردينير مع الخميره ولا الماء مع الخميره وسنيده وكنديروا لي 2 مينوت 37 دوغري كتعطي ان افي امبيكابل في كاع العجينات. 10 غرام دو سكر، 10 غرام ديال سنيده. انا درت الحليب والخميره 10 غرام ديال الخميره و10 غرام د سنيده صافي. وغادي ندير ليهم 2 مينوت 37 دوغري. انا ديجا درتها فيتاس 2 فوالا. الاغي ها هو وجد ليا هذاك لو لوفان. دونك دابا غادي نزيد كاع لي زانغريديون الاخرين نقول لكم او فور اي ميزور. دونك غادي نستعمل غندير 750 غرام دو ميلونج دو فارين. كما قلت لكم غادي ندير نص تقريبا باش غندير به هذوك اللي مالحين ولو غاست غادي ندير به اللي حلوين. الا بغى شي حد يدير غير المالحين ولا غير الحلوين يقد يدير لا موتي ديال لا كونتيتي. على بركه الله انا غادي نزيد دابا لي 500 غرام ديال الفينو. غادي نزيد دابا لي 250 غرام ديال الفورس باش نوصل ل 750 غرام. دونك انا عندي 750 غرام دابا ما بين الفورس والفينو. غادي نزيد عليه غادي نزيد واحد قبيصه د الملحه، نزيد بيضه كلها والبيض بيضه باش نخلي الصفر باش ندهنو به. فوالا انا درت بيضه كلها والبيض ديال البيضه والصفر ها هو جلي غاردي باش غادي ندهنو به. نزيد اوسي 105 غرام ديال الزيت. الوغ غادي ندير 105 غرام ديال الزيت. غادي نزيد اوسي 30 غرام دو سكر. لو اللي غيكون غادي يبغي يدير حيت هاد لاباط قلت لكم كتصلح مالحه وحلوه، اللي غادي يبغي يديرهم غير حلوين يمكن ليه يدير بلوس دو سكر علي جوسكا 60 غرام 70 غرام سولون لو غو. 30 غرام باش كتعطي غير جوست مع الملحه كوم سا. عطيناها لو شوكولا تمشي مع لو غو ديال الشوكولا، ولكن نديروها نعمروهم مالحين سا مارش اوسي. ريكابيتول. دونك دابا غادي ندير 30 غرام دو سكر، يعني جوج معالق كبار كيعطيونا 30 غرام. فوالا نبقاو ليا غير الخمارات. غادي نزيد جوج ديال الخمارات. دونك نعاود نقول لكم المقادير كلهم. درنا 750 غرام ديال الدقيق، 500 فينو و 250 غرام فورس، معاهم 105 غرام ديال الزيت، بيضه كامله والبيض ديال البيضه، جوج خمارات، قبيصه ديال الملحه و30 غرام ديال السكر سنيده صافي. دونك دابا منين درت كاع لي زانغريديون غادي ندير ليه 3 مينوت اون مود بيتران. غادي نزيد عليها 75 غرام دو بور وغنعاود نعطيها 4 مينوت اون مود بيتران. بور قطعته اون مورسو ولاني مع الحراره راه داب. فوالا نزلت لو بور صافي. غنعاود كيف ما قلت لكم نعطيه 4 مينوت اون مود بيتران. 4 مينوت اون مود بيتران. فوالا الاغي ما غاديش نحلو ما نقيسو فيه ما حتى شي حاجه. دونك غادي نخليو العجينه هنايا في سخونيتها ما تقيسوش فيها حتى يبان لكم هاد الكوبلي طلع على بلاصتو، ستادير حتى كتبان لينا خمرات فريمون ما نقيسوش فيها كتبقى تخمر في بلاصتها. وعاد نقول لكم شنو غنديروا من بعد. فوالا دونك هانتوما تقريبا من بعد واحد 40 مينوت كما كيبان لكم طلعت حتى الفوق الخميره. دونك العجينه باردون طلعت حتى الفوق صافي دير كخمرات. هذا هو لاستوس باش كيجي داك لي في مفشفش وداك لي بريوش الفنين. دونك غادي ندير بور ديغازي غندير غير واحد 20 سكوند مود بيتران.
20 سكوند او مود بيتران باش نديغازيو لا بات. 20 سكوند جاتني ما كفاتش بوغ ديغازي، غادي نزيدها 20 سكوند اخرى. غندير عاوتاني 20 سكوند مود بيتران غير باش تبان لينا تفشات شويه باش نخليها تخمر الخميره الثانيه. صافي دابا جو لي ديغازي، غادي نخليها عاوتاني تقريبا واحد ربع ساعه ولا نص ساعه جو سي با. انا غادي نقول لكم شحال غتاخذ الوقت. لي سيزون بحال دابا الصيف راه دغيا كطلع الخميره. انا نخليها تعاود تخمر الخميره الثانيه اي اون سو ريتروف. فوالا من بعد تا هو تهز كاع من بعد تقريبا واحد 20 مينوت وحده اخرى صافي خمرات تبارك الله مزيان. غادي جو في فيدي لو بول وندهنها بشويه ديال الزيت باش نبدا ندير كويرات. شحال خمرات خاصها فريمون تخمر بحال هكا باش كتعطي داك ليفي زوين. انايا تنوريكم لي ديتاي باش ان شاء الله اللي دار لا غوسيت تسبق ليه كوم جو فوزي برومي او ديبي. فوالا كيف ما قلت لكم انا جو لي فيدي هنايا في هذا البول من بعد ما دهنتها بالزيت وجدت جوج طاوات. الوغ هادي درت فيها ان مول غون دونك غير ان ديسك غون. هنايا درت هاد لو كادر هكا كاري. دونك هنايا درت هاد لو كادر كاري باش ندير فيه هادوك اللي غادي نديرهم مالحين. دونك انا جو في فو مونطري او فور اي ميزور. الوغ كيف ما قلت لكم هيا لاباج لي فيدي هنايا في هاد لو بول غندهنها هكا بالزيت وغنبقى ندير دي بول صغيورين هكا. دونك فوالا انا جو كونتينيو دو لا ميم فاصون. غادي ندير 4 بحال هكا. دونك 4 هكا 4 هكا 4 هكا 4 باش كيجيو 16 كيجيوني 16 بريوش. ها هما جو لي ديسبوزي كاملين هنايا في هذا لو كادر. هما جاو 14 وحده كنديرهم هكا 16 باردون كنستفهم بحال هكا كاملين. و هانتوما كيف ما كتشوفوا كنخلي ليسباس ما بيناتهم. ضروري يفو لي زيسباسي خلي شويه ديال الاتساع فين غادي يخمروا باش يزيدوا يخمروا شي شويه وعاد غيطيبوا عاوتاني كيزيدوا يخمروا. دابا هذا لو ريست هو اللي بقى ليا. عاوتاني حتى هو غادي نديرو دي بول باش نديرو في داك لو كادر رون ولكن غنعمرهم بالشكلاط. انا غنوريكم كيفاش. ودائما نمسحوا يدينا شويه بالزيت باسكو لا بات اي كولونط. غادي ناخذ لا بوتيت بول بحال هكا. غادي ناخذها من هنا وندير فيها دو شوكولا. انا عندي هاد لي بوتيت باستي غنديرهم بحال هكا وغادي نسد عليها. سي تري سامبل. ولا هكا كنجمعها هكا وغادي نحطها بحال هكا في داك لو كادر. الوغ انا جو في كونتينيو دو لا ميم فاصون. كنديرو هكا دي بوتيت بول كنقلبها وندير فيها دو شوكولا ونجمعها. تري فاسيل صافي هانتوما كتجي تري فاسيل. دابا انا كنحطهم في هذاك لو مول داير. فوالا هادو ها هما حتى هما كملتهم. دونك تنديروا بهذه الطريقه كنديروا الدواره الاولى ومن بعد دواره واحده اخرى وهنا باش كيجي بحال اون روش. سي ان بروبوزيسيون هادي سي جوست اون بروبوزيسيون. يمكن لكم ديروهم كاملين حلوين ولا كاملين مالحين ولا كاريمون ما ديروهمش كاع في هاد لي كادر. غير يمكن لكم ديروهم هكاك غير قريشلات ولا دي بحال دي برغر دي بان برغر. المهم نعطيكم هاد لا بروبوزيسيون بحال دابا تجي زوينه في لا بريزونطاسيون فوق الطبله. لو طون اللي كنت كنوجد انا هادو هما دغيا هادو راهم ديجا خمروا مع دابا في هاد لا سيزون كيكون الحال سخون دونك دغيا تتخمر الخميره. انا غادي ندير دابا لو فور يسخن على 180 دوغري لو طون اللي يسخن الفران وغادي نديرهم. انا غادي ندهنهم قدامكم داك الصفرد البيضه اللي خلينا. غادي نزيد عليه شويه ديال الحليب صافي وغادي ندهنهم كاملين ومن بعد غادي نزوقهم بواحد لا مانيير باش كتعطي واحد المنظر زوين واحد الشكل زوين. دونك نكمل بعد هاد الدهين. بعد ما دهنتهم كاملين دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندير بحال دابا وحيده فيها فوق منها الزنجلان اللي حداها باغ اكزومبل فيها البافو ولا فيها الزنجلان الثانيه فيها البافو. لا تروازيام انا غندير فيها شويه من هاد لي زيرب. الخيام غادي نخليها خاويه وغادي نقص. غادي نبدا عاوتاني هنايا غادي ندير زنجلان ونعاود نالتيرني وندير بافو. غادي باغ اكزومبل غادي ندير دابا لي زير دو بروفانس سويت. هنا عاوتاني غادي نعاود ندير زنجلان
فوزالي كومبروندر على فان فاش كيطيبو كيعطي واحد المنيضر مزيون بهاد الطريقه. فوالا دونك هانتوما ها لو ريزولطا كيفاش كيجي كل صف فيه 3 ديال لي سورت وحده خاويه. سي اون بروبوزيسيون كوم جو فو دي توجور. فوالا دونك هانتوما ها لو ريزولطا كيفاش كيجي كل صف فيه 3 ديال لي سورت وحده خاويه. سي اون بروبوزيسيون كوم جو فو دي توجور. شي حاجه تجي زوينه تعجبني نقولها لكم ونبارطاجيها معكم. دابا غير بلو كنديرهم في الفوغ هو تيسخن، نزيد نصبر على الفران يسخن واحد 5 دقائق اونكور ونخشيهم راهم خامرين ديجا. هادو اللي درناهم حلوين دونك هما دهنتهم بالصفر د البيض مع الحليب. ودابا غادي ندير فوق منهم لو سكر بيرلي سنيده اللي ما كيذوبش. ملي كنديرو هكا تيكون السكر بيرلي راه تيتباع عند مالين هادشي ديال الحلوه ما كيذوبش. ملي كنديرو في الفران تيبقاو هكاك داك الحبيبات مزيونين من الفوق. صافي دونك انا كملتهم كاملين حتى هما راهما ديجا خامرين. انا خشيت ديجا الطاوله الاولى راه هكا طيب ديال هذوك الممالحين لو طون اللي طيب هذيك وغادي ندير هذه من موراها. من بعد ما خرجتهم دابا من الفران هانتوما شوفوا شحال تيجيو منفوخين. تنوريكم من الداخل راه تيجيو فريمون اكسترا اوردينير هاد لي بريوش. هادو انا غادي نحلهم وغادي نعمرهم بلي شاركوتري ولي فرomage. ملي نكمل غادي نوريكم لو ريزولطا فينال. والاخرين اللي في الفوغ راهم ديال لو سكر هما تما تيطيبوا. انا حطيتهم هنايا في هاد لاسيت اللي غادي نبريزونطي فيها. دونك فو بوفي لي ليسي هكا وداك الساعه تحطوا كل واحد تعمرهم باش بغا. رونيت هكا راهم غزالين مي انا دابا غادي نعمرهم وغادي نوريكم كيفاش غادي ندير لا فاصون باش كيجي هذاك المنيضر اللي كوفوزالي تروفي في الاخر. الوغ انا غادي نقطعهم في هاد لو سونس. كاين ليكم بيان سور يتقطعوا كاريمون من النص ويتعمروا بحال دي برغر مي انا كنعاود نقول لكم نفس الهضره جي لامبرسيون. الوغ انا من بعد ما حليتهم كاملين هانتوما كتشوفوا من الداخل كيفاش دايرين عرفتي سبونجوز فنين. فوزالي ادوري هاد لا روسيت. غادي ندير ليهم ان بو دو صوص الجيريان. ندير شي شويه ديال لي شاركوتري واحد 2 ولا 3 تشكيلات. بوفي ميتر بحال دابا كفيته كل واحد يعمر بداك الشيء اللي يل بريفير. دونك درت شويه د لا صوص حتى هي كتبقى اختياري وغادي ندير لي شاركوتري وغندير لي فرomage. اي فوالا لو ريزولطا فينال. دونك هادو كيف ما قلت لكم عمرتهم دي شاركوتري ودي فرomage. هذا هو الشكل ديالهم تيجيو فريمون زوينين. هادو اللي بلو شوكولا ولو سكر هما تما الشكل ديالهم. جيسبر تكون هاد لا بروبوزيسيون عجباتكم. نتمنى انكم تجربوها وتعجبكم وتبارطاجيوها مع اكبر عدد من الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده على الجميع. الا كنتوا اول مره كتزوروا المقناه فمرحبا بكم. ما تنساوش تشاركوا معايا ودعموني بدي لايك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما جديد الوصفات الناجحه 100% مع زازمو ميكس.